اهلا وسهلا صح. وكاين هذه، كاين هذه ثاني مازوت، خيرات ربي كاع. موتور باطا، la suspension، امشي اختار اختار. فيها شوية ريج على برا، بصح ماهيش اللي ضارة ولا حاجة. خريده جهدها وجهد حالها. 35 ونساعدوكم ياسر كاع. ها طابلو تاعها لاباس به. الباب هذا قبل ما يتفتحش هذا اللي صور. اني له يا شيخ، ذاك نكمل ونجيك، ذاك نجي نكمل قد تصوير ونجي لخويا. الله يحفظك حبيبي ونهنيك منها جابونيه، نهنيك من ذاك نجيك. معليش راني قاهر نكمل قد تصوير تاع الناس هذو. راه كل واحد نقل مسافرين 99 boxeur Peugeot moteur زين، اللي ترجري شوية على برا بصح تدي تنقي وتعاود تركب. لا لا خيرات الله يبارك، ربي يحفظكم ان شاء الله. تابعوني ثاني ذاك الفيديو الاخر، اصبر نوريكم خوتي الاخر. هاي فيها شوية تاع فروات تحت كذا، ها خيرات بلايص. هاي تابعونا الفيديو الاخر.